رئيس الحفلة وعلماء الأجلة وأساتذة الكرام والزملاء ذوي الاحترام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أيها الحاضرون أولا ضروري لنا أن نصلي على حبيبه المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلوا عليه الصلاة والسلام بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله سبحان الله ما شاء الله عنواني اليوم في هذه الحفلة القيمة أهمية العلم وفضائله وقال علي المرتضى كرم الله وجه الكريم سبحان الله ليس الجمال بأسباب تزيننا ليس الجمال بأسباب تزيننا إن الجمال جمال العلم والأدب سبحان الله وليس اليتيم الذي قد مات والده إن اليتيم يتيم العلم والأدب سبحان الله قال الإمام الشافعي عن العلم أخي لا تنال العلم إلا بستة سأنبئك عن تفصيلها ببياني ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة